لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين وأنسى ما وراء الموت، ماذا بعد تكفيني؟ كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني، وجاءت سكورة الموت الشديدة من سيحميني؟ نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيفديني؟ سأسأل ما الذي قدمت في دنياي ينجيني، فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني؟ ويا ويحي ألم أسمع كلام الله يدعوني؟ ألم أسمع لما قد جاء في قاف وياسين؟ ألم أسمع في يوم الحشر يوم الجمع باديني؟ ألم أسمع منادى الموت يدعوني يناديني؟ فيا رباه عبد تائب من داس يابيني، سوى رب غفور واسع بالحق يهديني. أتيت إليك فارحمني وثقل في موازيني، وخفف في جزائي أنت أرجى من يجازيني.